الادعاءات المتسربه والاشاعات اللي كونوا عندنا تحالفات، وقلنا وكررنا وان ما عندناش تحالفات لا قبل ولا بعد، لا مع النهضة ولا مع. معناها الناس اللي تقول ثم نقاشات على تحالفات قاعدة تجيب فيها من راسها مهما كانت هذه التحالفات. سؤال هي استنى بطبيعة الحال. اذا تنفي انت انه عندكم تحالف مع حركة النهضة؟ انا انفي تماما. سؤال سؤال سؤال. لا لا عايشك هذه لا لا مسائل اساسية هذه. لا لا كمل فكرتك. لا ما كانش لا لا لا. انا قلت لك، انا جاوبتك قلت لك انفي تماما انه ثم تحالف مع حركة النهضة تماما. اليوم اليوم 24 اكتوبر. وعلاش شو اليوم 24 اكتوبر وقت تحب لن يكون هناك تحالف. وعلاش تحبوا يكون ثم تحالف مع حركة النهضة يوم 24 اكتوبر؟ لا جاوب. ما ثماش. لن يكون هناك تحالف. لن يكون هنالك تحالف مع حركة النهضة. انا المرزوقي والنهضه معناتها ولاو راسين في شاشيه معناتها. ما تعرف الحكاية. نقول لك انا الناس يقولوا لي يا سي المرزوقي انت متحالف مع النهضة، نقول لهم لا ما عندناش تحالف. عايشك بارك الله فيك. معناتها انت سماوك مرزوقي. استنى خليني نكمل لك ومن بعد كده نقول لهم لا مانيش متحالف. والله طمنتنا، لكن علاش متحالف مع النهضة؟ يا ودي ماني قلت لك مانيش متحالف مع النهضة. يقول لي والله يعطيك الصحة والله زدت طمنتنا بالكدا، لكن علاش متحالف مع النهضة؟ يا حبيبي ماني قلت لك مانيش متحالف مع النهضة، يعطيك الصحة لازم مش تتحالف مع النهضة. انا نفس مانيش متحالف مع النهضة. لا لا معناتها انت مانيش متحالف مع النهضة. يا توتو.